السلام عليكم. أخبار ماروك يومية ترحب بكم. أدى انقلاب قطار خاص بنقل الفوسفات فجر أمس الاثنين بمحطة البضائع الصخور السوداء بالدار البيضاء إلى حدوث عدة خسائر مادية، ولم يسفر الحادث عن أي خسائر في الأرواح، نظرا لكون القطار الذي انقلب في الساعات الأولى من صباح يوم الاثنين كان محملا بالفوسفات، ما تسبب في عرقلة سير القطارات الخاصة بنقل البضائع والفوسفات الرابطة بين الصخور السوداء والجرف الأصفر. كذلك انحرفت السكة الحديدية التي كان على متنها القطار من مكانها بسبب قوة الحادث. لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلك جديد الأخبار المغربية.